البروسيجرز اللي هناخدها ازاي بعمل كولكتنج او اوبتيننج للسبيوتم سامبل. طب يعني ايه ان انا باخد سبيوتم سامبل؟ ان انا بعمل اوبتيننج للسبيوتم فروم الميوكس سكريشن. طب الميوكس سكريشن دي بتكون موجوده فين؟ بتكون موجوده عندي في اللنج، بتكون موجوده عندي في البرونكاي، بتكون موجوده عندي في التراكيه. طب ايه هي البيربوس اللي بتخليني اخد سبيوتم سبيسمن؟ اول حاجه فور كلتشر اند سنسيتيفيتي. يعني ايه كلتشر اند سنسيتيفيتي؟ ان انا لما باخد سبيوتم بعمل مزرعه. يعني ايه بعمل مزرعه؟ بشوف نوع المايكرو اورجانيزم اللي بيبقى عندي موجود في السبيوتم وعلى اساسه بحدد التريتمنت. دي اول حاجه. تاني حاجه فور سيتولوجي. يعني ايه سيتولوجي؟ ان انا باخد السبيوتم سامبل او السبيوتم سبيسمن وببعتها لللاب، يعني بيعمل لها سيتولوجي. يعني ايه سيتولوجي؟ ان انا بعمل ايدنتيفاي للاوريجين والستراكشر والفانكشن والباثولوجي اوف السيلز. تالت نقطه نسمع على البيشنت ويز تي بي التيوبركلوزس. بسحب سبيوتم سامبل علشان اقول ان عنده تي بي. طب بشوف ايه بقى في عينه السبيوتم؟ بشوف حاجه اسمها اسيد فاست باسيلس. الاسيد فاست باسيلس ده نوع الباسيلاي اللي بتبقى موجوده في بيشنت ويز التي بي. طب المفروض اخد كام عينه عشان اتاكد ان هو عنده تي بي؟ باخد 3 consecutive سامبل، يعني باخد 3 مرات كل يوم الصبح اخد منه سبيوتم سامبل وبعمل لها سند تو لاب، وبالتالي بعد 3 ايام لو ظهر كل يوم في الاسيد فاست باسيلس في السامبل بتاعتي يبقى هو عنده ديفينيت تي بي. رابع حاجه في البيربوس عندي علشان تو ديتكت البروبر تريتمنت، ازاي احدد نوع الانتيبيوتيك بناء على نوع المايكرو اورجانيزم. ده اول نقطه. اتكلمنا كده على الديفينيشن واتكلمنا عن البيربوس. طب ايه هي البريبريشن؟ اول حاجه بتبقى السامبل دي بتبقى ايرلي مورنينج، دايما على الصبح. تبقى ليه الصبح؟ سببين. لان السامبل بتبقى اول حاجه كلير، دي اول نقطه. تاني حاجه ان لما بتكون اول ما بيحصل عندي بيبقى فيه زي كده كافينج ريفلكس كويس فتره الصبح، بيبقى فيه كميه سبيوتر اقدر اخدها واخدها عندي اعمل لها اوبتيننج للبلاد سيل. تاني حاجه طبعا كل البريبريشن بتبقى المفروض ده اندر اسيبتيك تكنيك. تالت حاجه اسس البيشنت ابيليتي تو كاف، ان هو يقدر يكح. طب لو هو مش قادر unable to cough بستخدم حاجه اسمها سكشن. يعني ايه السكشن؟ السكشن بيبقى ديفايس عندي بتبقى موجوده في الحيطه، وبيبقى فيه عندي سكشن كاسيتر، وبيبقى فيه عندي اكسجين ماسك. دول بستخدمهم لو البيشنت unable to cough. السكشن كاسيتر ومين؟ والاكسجين ماسك، بيبقى عندي السكشن ديفايس. بعد كده يبقى انا اتكلمت على الديفينيشن وعلى البيربوس وعلى البريبريشن. الاكويبمنت بتاعتي اللي انا بستخدمها، اول حاجه بيبقى عندي ادوات الاورال كير او الماوس كير before and after obtaining السامبل. بيبقى فيه عندي توث براش، بيبقى فيه عندي توث بيست، بيبقى فيه عندي تيشو، بيكون عندي ده اسمه ايه؟ small specimen container. small specimen container. بيبقى فيه عندي تيشو، بيبقى فيه عندي كدني بيزن، وبيبقى فيه عندي زي ما قلنا ابلاي الاكسجين ماسك. بيبقى معايا السكشن كاسيتر، وبيبقى معايا حاجه اسمها لاب سمول لاب كونتينر. سمول لاب كونتينر او بيبقى بلاستيك باج. بعد ما بخلص السامبل بتاعتي الكونتينر بعمل له كابينج، بليسنج السمول لاب ترانسبورتر، سمول لاب ترانسبورتر، واعمل له ليبلينج اند سيند تو لاب. ده الفكره، ده اسمه سمول ترانسبورتر لاب. وقلنا بيبقى فيه عندي اكسجين ماسك مع السكشن كاسيتر. ليه؟ لان افتر السكشننج بعمل ابلاينج اكسجين ماسك بيدي اير ممكن لمده من 5 ل 10 دقائق. وطبعا بيبقى عندي فيه اعمل دوكيومنتيشن شيت، وبيبقى فيه عندي بي بي اي اف نيدد. بيبقى فيه عندي جاون، وبيبقى فيه ماسك،
وبيبقى في عندي اوفر هيد if needed، مش بستخدمها على طول. هنبدأ البروسيجر بتاعنا. أول حاجة إن أنا عملت ووش الهاند، تاني حاجة إن أنا عملت أبلاي للجلاس. خلاص ابدا. وطبعا مهم جدا ان انا بعمل ايدنتيفاي بيشنت، بعرفه بنفسي. Hello Mr. Ahmed, I am not from Faculty of Nursing. I will obtain sputum sample from you. ومهم جدا بيبقى البوزيشن اوف ذا بيشنت، بيبقى البوزيشن اوف ذا بيشنت في السيتنج بوزيشن او الهاي باور بوزيشن. وطبعا بحافظ على البادي ميكانكس وانا elevate للهيد اوف ذا بيشنت. Assess the patient ability to cough. بسأله are you able to cough? Please coughing. لو يقدر يعمل coughing يبقى بكمل بروسيجر عادي، لو ما بيقدرش او unable to cough بعمل ايه؟ بيبقى عندي using السكشننج زي ما قلنا السكشننج ديفايس. يبقى دي اول حاجه. بعد كده هعمل assessment للريسبيراتوري status، بسمع اللونج ساوند. تاني حاجه بعمل assessment للريسبيراتوري rate. The respiratory rate is taking a pulse. The patient arm across the chest، وكل inhalation و inhalation بوان cycle. النورمال من 12 ل 20 breaths per minute. Ask the patient to perform oral hygiene. لو هو conscious معايا بدي ادوات الاورال hygiene وبقول له يعمل oral hygiene. طب لو هو كوماتوز انا اللي بعمل له الاورال كير زي ما اتعلمنا او الاورال هايجين. دي اول حاجه. بعد كده بيبقى عندي تيشو وعندي الكاب. البيشنت بيمسك الكاب لانه دومينانت هاند وبقول له ايه؟ بليز كافينج، بليز تيك ديب بريث. بعد كده بيعمل ايه؟ كافينج زي كده، طلعها مره واحده. وانا طبعا ببقى وشي مش قريب من البيشنت، ما بقاش كلوز كونتاكت، ببقى بعيد. أول ما يجيب الكف باخد أوبتين قد إيه؟ من 5 ل 10 مللي، من 5 ل 10 مللي يعني قد 2 سبون. أول ما جبتهم على طول أعمل لهم أسسمنت كده فور الكالر والأودر والكونسستنسي والأماونت، وبعمل لهم كابينج. وبعمل تاني بوست بروسيجر برضو أورال كير أند ماوس كير. السبيسمن بتاعتي بعمل لها كفرنج وبعمل لها ليبل بالفول نيم والديت تايم and placing in small transporter container and send to lab. بعد كده بعد ما بخلص بعمل دوكيومنتيشن لايه؟ بعمل دوكيومنتيشن للكالر والاودر والكونسستنسي والاماونت، للتايب او الميثود اوف كولكشن اللي انا استخدمت. استخدمت سكشننج ولا استخدمت السكشننج ديفايس ولا استخدمت الكافينج مع البيشنت. بعمل اسسمنت البريزنس اوف الهيموكسيس. يعني ايه هيموكسيس؟ في عندي بلاد سبوتس بتبقى موجوده عندي في البلاد سامبل. كل ده انا بعمل له دوكيومنتيشن، وبعد كده بعمل ريموف للجلوفز، وبيبقى في عندي الويست ريسبتكل، بعمل ديسكارد وديسكارد للاكويبمنت بتاعتي وريتيرن البيشنت ان كومفورتبل بوزيشن.